هلا محرز. شلون؟ وينه محرز؟ شلون؟ هلا هلا يمه، شلونك؟ شلونكم؟ شلون اهلك؟ شلونكم بعد؟ الفروخ شلونهم؟ شلونكم زينين؟ هلا بك، شو تباوع؟ شلونكم؟ ابو علي هنا؟ لا والله تو طلع هسه، هسه هسه. وين راح؟ هسه ها منه. اطلبه فلوس. ماليش. مالنا اجار. ما قال لي وروح ابوك يا. يقول بالراس. تعال جمعه حاجهم يما، فد ساعة وتعال لي، انا والله مو عندي شغل ما اقدر. ها؟ عندي شغل ما اقدر اروح. ابويا وروح ابوك موش هنا، انا كان كذب عليك. هسه. بدي اروح لخالو جمعه، خالو خالو، اطى فلوس مال الصخله ونعيه اللي بعناها اول امس وردها علينا، ومن يجي الزلمة انا اقول له لا يطي. اي والله. يلا ها. يما تروح انت فالساعة، اخاف هذا شوي. ما اروح، انا ما اروح، انا اريد فلوسي. هذا خاله غبن، فالساعة وتعال لي. ما اروح، وين اروح وين؟ ويا شفيلك الحسين موش عندنا احنا هسه الزلمة هسه. وين هسه. اروح؟